السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ صحتكم بخير؟ كلشي مزيان؟ كنتمنى ان هذا الفيديو يلقاكم صحه جيده كل ما تمنيتوا ان شاء الله. كما كتشوفوا اليوم غنقدم لكم واحد الوصفه اللي هي ساهله وكلكم كتعرفوها. الوصفه اليوم هي عباره على بغرير، ممكن ديريه في الكوتي ولا الفطور ولا جاو عندك تيديها في الغفله. ساهلين بمكونات بساط. كما كتعرفوا ان البغرير كيكون بالسميده، اغلب الناس كيديروه بالسميده. انا نعطيكم واحد الطريقه الا ما وجدت لكم السميده ممكن انكم ديروه بالدقيق غير الفينو، كيجي زوين وخفيف وساهل وبسيط. كما كتشوفوا المكونات اللي عندنا كاس ديال الدقيق فورس، عندي 2 كيسان دقيق الفينو، عندي خماره الحلوى، شويه الملحه، وتقريبا معلقه كبيره ديال الخميره الخبز، وطبيعه الحال الماء يكون دافي، ضروري من الماء يكون دافي. بقاو معايا باش تشوفوا الطريقه ديال التحضير ديال البغرير ديالنا اليوم. هاد الخميره ديالنا المعجنه كناخذوا واحد الكاس ديال الماء يكون طايب، كنديروا فيه الخميره باش تكون عندنا سهله، حيت كما كتعرفوا ان البغرير كيتصاوب في الخلاط الكهربائي. انا بنديرو لا بلا خلاط ولا بوالو، غنديرو غير في مول عادي وغادي نطربوه بالطراب. في حاله ما عندكش المول ولا شي حاجه الخلاط الكهربائي، انا كندير غير هاد الطريقه كتجيني ساهله ودغيا كيوجد. المهم غادي نخليو الخميره ديالنا تذوب. اول حاجه كنديرو الدقيق، كنخلطوه باش تتناسى العناصر باش يتخلط لينا. ثاني حاجه الملحه، تقريبا معلقه صغيره ما عمرش. كنديروا خميره الحلوى حتى هي، وكنخلطوا دقيق عاوتاني. كنديروا الماء، المهم الماء بالنسبه للقدر الكافي اللي غادي يخلط لكم الطحين. كما كتشوفوا كنزيدوا الماء، كنشوفوا الخميره ديالنا واش دارت. كما كتشوفوا من بعد ما داب كنزيدوها بحال هكا، كنخلطوها لا خاصها شويه، كنخلطوها هنا صافي. كنحركوا الخليط ديالنا مزيان بدون خلاط كهربائي ولا بلا مولينكس بلا والو، غير هكا خلطوا مزيان غير باش تجانسوا لينا العناصر. كيكون على هذا الشكل. المهم بالنسبه للماء عينيكم ميزانكم، ولكن ضروري ان المقادير اللي عطيتكم ديروا مضبوطين. 2 كيسان الحرش، وكاس ديال الفرز، ومعلقه كبيره ديال الخميره كما شفتوا تاع الخبز. غير هو الماء خصو يكون ضروري انه يكون سخون، حيت سر النجاح ديال البغرير هو يكون الماء سخون والخميره.
كيما شفتوا هو وجد ليا. نخلوه تقريبا واحد 10 دقائق بيد البغرير ديالي يستريح. كيما كتشوفوا كيولي تيجي على هذا الشكل. الا لقيتو قصح شي شويه انا كنزيد فيه شويه الماء طايب شي شويه وكنحركو كيولي من بعد ما كيخمر لي. المهم درت ليه واحد 5 دقائق، قدرت حتى ل 10 دقائق حتى ولا تيدير واحد الفقاعات من الفوق. كنحركوه مزيان كيف ما كتشوفوا بحال هذا الشكل. الا جاكم قصح ممكن تزيدوا شويه ديال الماء طايب كي قلت لكم. وفي هذا الاثناء درنا المقله ديالنا انها تسخن كما كتشوفوا. كنتسناوها غير تسخن شويه. بالنسبه لي هذه المقله كندير فيها البغرير، كندير فيها الكريب، كندير فيها بانكيك، كندير فيها كلشي حيت ما كتلصق ما والو كما كتشوفوا ديال الكرانيت. وبقاو معايا باش تشوفوا الشكل النهائي ديال البغرير ديالي. وكنتمنى في هذا الاثناء انكم ديروا لي ابوني وما تبخلوش عليا بتعليق وباللايكات ومشاهده الفيديوهات ديالي كاملين. هكا غادي نكبروا القناه ديالنا العائله ديالنا في اليوتيوب. وبالنسبه للبغريره كلشي كيعرفوه. بالنسبه كاينين شي بنات مبتدئات ما عارفينوش. المهم انا عطيتكم واحد النبذه من اقتراح من بزاف الاقتراحات ديال البغرير. كما كتشوفوا كتجي على هذا الشكل. هذا هو البغرير ديالي. كنوجدوا ليه شي صينيه وكنديروا فيها شي سيرفيات باش ما يعرقش، باش ما ينشفش عفوا، واش ما يخسرش لينا. وكنغطيوه كما كتشوفوا. يجي ناجح 100% بلا طراب كهربائي، بلا مولينكس، بلا عفوا خلاط، بلا اي حاجه، بالطراب اليدوي كما كتشوفوا. كيجي على الشكل كله هو مثقب وانا كيعجبني كبير هكا. كنقلش كنلعب. صافي كيعجبني انا غير بيض، كيعجبنيش حمر. كيجي ناجح 100%. شفتوا هكا غادي نكمل البغرير ديالي كامل بهذه الطريقه. كما كتشوفوا طريقته ناجحه. كنديرو بحال هكا، كنديرو في سيرفيت باش ما ينشفش لينا. وكنكملوا الباقي ديال البغرير ديالنا. غير جربوه بسيط وسهل كيف ما كتشوفوا. هو اسهل حاجه اللي قلتيه هو البغرير.
كنتمنى ان الوصفه اليوم تعجبكم. كما كتشوفوا شي اخرى كي جات متقبه وزوينه، ماشي عسيله وزويده. يا سلام. شوفوا وهكا كنبقاو كنكملوا الكميه ديال البغرير ديالنا. بقاو معايا حتى نشوفوا الشكل النهائي ديالو، وها نتوما معايا. وكما كتشوفوا انا رجعت لكم نكمل معكم الكميه ديال البغرير اللي بقات. كما كتشوفوا هكا كيجي جا رائع وزوين، وكل هو مثقب. وممكن كل واحد باش يبغي يذوقو، شي كيبغي يدير ليه العسل والزبده، شي كيبغي يدير ليه العسل والزيت، شي كيبغي يدير ليه غير كونفيتور، شي كيدير ليه الشكلاط. وكاينين واحد الطرق زوينين كيديروهم البغرير، شي نهار نشاركهم معكم. يقولوا لهم السوريين يقدر القطايف هما كيجيو زوين. كاين اللي كيديرهم في الفران كيعمرهم يديرهم في الفران، كاين اللي كيعمرهم ويقليهم. بزاف الطرق عجبوا بهذا البغرير. ولكن الطريقه التقليديه هي هذه لا يعلى عليها. ايوا كما كتشوفوا شفتوا بلا خلاط بلا والو، غير بالفوي وكيجي هائل. شوفوا كل وينت ما يعطيني الصحه. تيقولوا لي راه ما غاديش يجيك بالفوي، ولكن انا ديما كنديرو كيصدق ليا زوين، يجي رائع. جربوا وردوا عليا الخبر. حيت هو ضروري في المائده المغربيه ديالنا في الكوتي، اما هو ولا الرغايف ولا المسيمنات ولا الملوي، ضروري. وكما شفتوا هذه المقله فيها الجن ودباغ، فيها البغرير، فيها الكريب، فيها البانكيك، فيها لومليت، فيها كلشي. زوينه الصراحه، الله صدقات ليا. غير هي تحرقات ليا من اليد. المرات كنجهد عليها العافيه. المهم كنفكر بصوت مرتفع.
شويه كيجا مبقاتش ليا كميه، مبقاتش كميه كثيره، تقريبا بقاو جهد 2 ولا 3 كاع. كما قلت لكم انا كيعجبني كبير، ماشي كدير شويه. كاين هذوك المقالي الصغير، انت ديك المقالي الصغير ولكن ما كنديرهاش، كدير شويه بشويه شويه بشويه هو تيجي في الديكور زوين. ولكن البغرير الكبير ما كاينش بحالو. وكما كتشوفوا هذه هي الكميه اللي بقات عندنا، كيخرج واحد الكميه كثيره. وكما قلت لكم فوق ما لقيتوا الخليط ديال الغرير قصح، زيدوا فيه شويه الماء طايب وحركوه بيد ما طيب. الاخر هذيك اللي دايرين في المقله غيكون اختار، غيكون تخلط جنس مع الماء السخون، وماشي وما تحتاجوش انكم، حيت كيقصح وكيولي بحال كيخمر بزاف. مره كي قلت لكم زيدوا فيه الماء طيب، والله كيجي زوين وهائل. غدوقوه بالنسبه للمبتدئات. اغلبيه الناس كيديروه بالسميده، وانا كيعجبني هكا خفيف. السميده واخا هكا كتقلو. كما كتشوفوا شفتوا، عرفتي هو كيتقب وانا كيعجبني الحال، دليل على ان الوصفه صدقات ليا. المهم جربوه وخليو ليا كومونتير كي جاكم، وبقاو معايا حتى تشوفوه في طبق التقديم. بعد ما كملت الطهي ديال البغرير اليوم، البغرير ديالي كما كتشوفوا كيجي على هذا الشكل. دوبت ليه شويه ديال العسل وشويه الزبده كيف ما كتشوفوا على هذا الشكل. كيجي رائع وغزال وزوين، غير جربوه والله العلي عظيم حتى يعجبكم. حتى لهنا تقضى الوقت ديال الفيديو ديالي، ما بغاش نطول عليكم. كنتمنى انكم ما تبخلوش عليا بلي كومونتير وبلايكات، وبارطاجيو الفيديو ديالي وتشوفوا الفيديوهات ديالي كاملين. راه صراحه محتوى زوين وكنتمنى انه يعجبكم. واش غنقول لكم، شكرا بزاف الناس اللي داخلين عندي القناه، وشكرا على لي كومونتير زوينين. الله يخطيكم وشكرا بزاف. ودابا غادي نقول لكم بالسلامه، الى اللقاء، الى فيديو اخر ان شاء الله. السلام عليكم.